In 5, 4, 3, 2, 1. Hello, I'm back. Shady's back. Tell a friend. عسلامة ومرحبا بكم ناس الكل في فيديو جديدة عشان يوتيوب متاعي. في الفيديو هذايا on va parler des 5 langages de l'amour. Sujet عندي برشا mais vraiment برشا نحب نحكي فيه معاكم وعدتكم به il y a des mois et enfin je tiens ma parole et voilà la vidéo. دونك علاش انا حبيت نحكي فيه السوجي هذا على خاطر مالوغوزمون نحسو ان سوجي با اسي ابوردي. نتصور انه 80% يمكن من لي بروبليم انتر لي كوبل بوف être engendrés du fait انهم ماهمش قاعدين يفهموا في بعضهم ماهمش قاعدين يفهموا في لي لونغاج دامور نتاعهم. دونك ا سيغتان مومون ينجموا يوليو يخرنوا وينقنقوا على بعضهم. انت ماكش تحب فيا، انت ماكش لاهي بيا، انت ماكش حاسس فيا اللي انت تحبني، ماكش تسمع فيا. et finalement ils peuvent décider même d'arrêter la relation alors que juste هما ماهمش فاهمين بعضهم كيفاش قاعدين يحبوا في بعضهم. You're not in love with me anymore. Love's not supposed to do that. You made me go mad. You're making me mad now. You said you loved me. I do. Then why does it hurt so fucking much? باش نعطيكم ان اكزامبل تري سامبل. ان شينوا اي ان ترك تقابلوا وماهمش قاعدين يفهموا في بعضهم. دونك كان مش باش يعملوا ايفور باش يفهموا بعضهم باش يقعدوا كل واحد يحكي في الفارغ وحد اللي هو يفهم في الاخر. اي فينالمون كل واحد باش يمشي في شيره يقول لك يفك عليا مش قاعد نفهم فيه. سي اكزاكتومون سا. دونك il faut vraiment faire l'effort باش تفهموا بعضكم وتفهموا les langages d'amour نتاعكم. يلا je veux plus tarder à attaquer le sujet. Stay tuned. Let's go. Action. Le premier langage d'amour اللي باش نحكيو عليه c'est les paroles valorisantes. Words of affirmation in English. Ça veut dire انه انت tu es du genre اللي tu aimes qu'on te complimente. تحب ديما البارتنير نتاعك يقول لك كلام حلو، كلام مزيان، كلام فالوريزون، معناتها يعبر ديزون بالحب نتاعو اكثر شيء بالكلام. العباد هذوما ان فيت يموتوا على كلام الليل المدهون بالزبده. أنت غرامي وأملي ورفيقة دربي، أنت جوهرتي. ارحمي هذا العاشق فهو زاهد في جمالك. Donc si tu es du genre à aimer entendre ça وقت اللي البارتنير نتاعك يقعد une période ما يقولكش كلام مزيان تحس on dirait il t'aime plus وتدخل هكا بعدك وتقول شبيه وتبدل عليا، ça veut dire اللي انت quelqu'un qui fonctionne avec les paroles valorisantes. Donc pour ce genre de personnes essaye de faire de ton mieux باش ديما تسمعوا هكا كلام مزيان و évite surtout حتى كي تتعارك وتقول له كلام يوجع كلام مؤذي راهو مش باش ينساهولك باش تقعد له كيما تاش نوار. دونك رد بالك. Passons au deuxième langage de l'amour, c'est les moments de qualité, quality time. Pour ce langage d'amour, vous êtes plutôt du genre à aimer que votre partenaire يعدي معكم أكثر وقت، يعطيكم أكثر attention. مثالش ما تقوليش كل يوم أحليك، ما تقوليش كل يوم نحبك. au lieu إجا اقعد معايا، إجا أعطيني من وقتك، écoute moi، اسمعني ايش عندي نقول، اسألني ايش نحوالك، كيفاش تعدى نهارك. ساعات إجا قولي تراه on se déconnecte شوية، نسيبوا التليفونات، نسكروا تلفزة، نطيبوا عشاء بنين ونقعدوا نحكيو أنا وياك. أنتوما زادا du genre اللي تحبوا des petites promenade main dans la main, تحبوا تعديو des journées pour vous deux, vous vous éloignez, vous vous déconnectez, تعيشوا le moment pour vous. Pour ce genre de personnes, il faut vraiment donner de son temps et pas de ses paroles. Le troisième langage d'amour, c'est recevoir les cadeaux, receiving gifts. Ce genre de personnes هما كالعباد داك اللي يحبوا برشا يجيهم لي كادو ويموتوا على سوربريز. مش معناها راهم عباد ماترياليست، مش معناها عباد يحبوا دي كادو غاليين، نو با فورسيمون. يعني يحسوا انه البارتنير نتاعهم كي ياخذ وقته باش يختار لو كادو ايديال بور او، حتى كانوا كادو سامبوليك، حتى كانوا كادو كونفيكسيوني، يعني با فورسيمون اشتي، ça leur prouve à quel point هو يحبهم. باهيين الكادو نتاعي. هاي الكادو نسيتو، هاي لحظة برك. هاي بسم الله. شنو هو هذا؟ هذا الكادو. مش قلت لي سبيسيال؟ اي شاباتي سبيسيال هذا.
يعني العباد هذوما en fait à travers les cadeaux يحسوا انه leur partenaire يفهمهم حافظهم يفهم ذوقهم il est assez attentionné باش يعرف الحاجه اللي هما يحبوها. Pour eux c'est une grande preuve d'amour. كيما قلت لكم راهو ça ne veut pas dire que ce sont des personnes matérialistes mais ce sont des personnes qui aiment beaucoup qu'on leur fasse plaisir avec les petits gestes, les petites surprises, les petits cadeaux, les grands cadeaux. زيدا ما يقولوش لا على حتى شيء. فايدة c'est un cadeau اللي يبدا من قلبك واللي انت خممت فيه شويه. ستار وينو كادويا؟ سامحيني يا اختي. يا اختي هذايا صاحبتك راني. انت صاحبتي انا. Le quatrième langage d'amour, ce sont les services rendus, acts of services. Pour ce genre de personnes, le fait انك تمدلهم يد المساعده وقت اللي يستحقوها pour eux انت احسن بارتنير في العالم. العباد هذوما en fait يحبوا لي سيرفيس روندو. يعني ريت مثلا انت تبدا هكا تحكي على حاجه مقلقتك ولا حاجه تحب تعملها وعندك مده باخل عليها وكل عبد اللي سامعك هذاك تك il prend note ويمشي يعملها à ta place pour te faire plaisir. par exemple انت تحب تستغسل كرهبتك وباخله ويعمل هكا راجلك يهز هو يغسلها لك ويجيبها لك عروسه هكا تبرق ويقول لك هكا هزيت لك كرهبتك للافاج وهيك توا قدام الدار نظيفه جديده. pour toi انت c'est ta manière dont ton mari est en train de t'exprimer l'amour. نزيدو نفسرو. You hungry? Very. دونك العباد هذوما يحبوا شكون هكا يجي ويقول لهم اعمل هكا ما تعملش هكا اجا نعاونك باش تعمل هذه شبيك حارت راه قول لي احكي لي قول لي كيفاش نجم نعاونك ويل برون هو شويه الغليف عليهم في حاجات ويعاونهم ويكون كل سوبر هيرو اللي انقذ الموقف. اي لا نقول لكم اللي سا سي مون لانغاج دامور. يس ساعات بالحق نبدا تو سامبلومون نفرغ في قلبي عندي هكا حاجات كرفي في مخي نحب نعملهم وباخله ما عادش عندي وراق نحب نعمرهم عندي اون تاش ميناجير عندي معون نحب نغسله وتك يعمل هكا يقول بون جو لوي فيغ بليزير وبرا نعملها انا في بلاصتها الفازه هذيا مي او ماي جاد جو سوي او زونج وقت اللي يعملوا هالي. مش معناها راني بخليه ولا راني نحب نستغل العباد ولا نو با دو تو. جو دوموند با فورسيمون كون مو روند سيرفيس مي بالحق معناها كي ريت ا سو مومون لا وقت اللي نلقى كل حاجه اللي مقلقتني تعاملت ما عندكم حتى فكره اكل بوان نحسك العبد هذاك يحبني كل كرشي هذاك مشي رتحني منه. pour moi il y a pas une meilleure manière pour dire je t'aime. Et pour finir, le cinquième langage d'amour c'est les touchés physiques, physical touches. كنقولوا toucher physique مش معناها des actes sexuels راهو ما يمشيش مخكم لبعيد. اللهم لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. En fait ce genre de personnes يعملوا برشا على présence physique de leur partenaire. ماذا بيهم كان البارتنير نتاعهم يبدا ديما هكا يعنق يحنن يدحنس يبوس حاجه تحسسهم اللي هما هكا I don't know how to explain it. Mais voilà normalement فهمتوا. I will always love you how I do. I let go of a prayer for you. Pour faire simple, même le fait انكم تمشيو في الشارع تشدوا دين بعضكم بالشوق وكياس بالنسبه ليهم they are feeling loved, secured, you are literally conquering the world together hand in hand. يعني même avec des actes très simples تشدوا دين بعضكم in public بالنسبه ليهم it's an act of love. donc ما تدخلوش عليهم حسوهم ان انتم تحبوهم وما تقعدوش مده طويله غايبين عليهم. Pour conclure, فما un point très important اللي نحب نقف عليه راهو تنجم تكون la manière dont tu veux recevoir l'amour elle est très différente de la manière dont tu exprimes l'amour. تنجم تكون انت une personne pour toi le fait de recevoir des cadeaux ça veut dire اللي on t'aime. اما انت tu exprimes l'amour avec les paroles valorisantes. donc لازمكم تفهموا votre manière de donner et recevoir l'amour. تنجم تكون نفسها كيما تنجم تكون مش نفسها. ان شاء الله تكونوا فهمتوا à quel point c'est important de comprendre le langage d'amour de votre partenaire. يعني c'est pas grave راهو si vous n'avez pas le même langage d'amour mais لازمكم تفهموا الشيء هذايا. ton partenaire يجي يقول لك راني انا نحب برشا مثلا لي سيرفيس روندو باش نحس روحي نتحب وانت تقول له لي راني انا مثلا نحب برشا لي توشي فيزيك لي كادو. دونك لازمكم تفهموا بعضكم باش تلقاو ان شون دونتونت. هو il essaie de faire un petit effort باش يحسك اللي هو يحبك avec la manière اللي انت تحبها وانت tu fais la même chose en contrepartie. Donc j'espère que تكون الفيديو vraiment فادتكم وخليوا لي في الكومنتات c'est quoi votre langage d'amour. ابعثوا لي حتى des messages على Instagram. Je veux bien هكا qu'on essaie d'interagir avec le sujet et on se voit inchallah dans une autre vidéo très prochainement. Ciao.